يا أعطيني خوكي يا حديقة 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 نعم يبيع عغم روتانو سنغا لا تبدأ يمن حجابات يمن وأحمد ومحمد والله أرتجي حاجة كلوا غشتو كاكات معلم غشتو أحمد لين غشتو محمد لين غشتو لا تتخبر الخبشة. حبيت توصي شكلها غير كان. تتخبر. توصي بشكلها غير. ها؟ توصي شكلها غير. توصي بدي. ده كذا أخذ. أخذت. صحيح. تبغى خايا لا بلا شيء هنا لا بلا شيء تبغى خايا يا وقت كده بنا براتي كده ما تو الحمد لله خورا كده خورا كنا مر بشه سنان كنا بدن نشتا ده مكان فريدة لا بس فناندي أغوطا ده تيوانك أنا فنان توقف قلت وقت